بص مع بعض كده. أول حاجة هروح أفتح مين الإيمج جي. إيمج جي هفتح الدينج كنت بيك. لازم يكون معاك كده في شغل وسط النقلات إن أنت تحصل على صورة كاملة كده زي ما انتوا شايفينها، بتكون بيضة حواليها وقلنا البندات بتاعتك عند الموليكولار ويت اللي انت اكسبكتد. عندك اللودنج كنترول اللي بيقول ان انت عملت ايكوال لود من البروتينات. اول حاجه بتعملها ايه؟ باجي هنا على التارجت بروتين واجي على بعد ما افتحها طبعا من فايل وبعمل اوبن وراح اشوف انا حافظ الصوره فين او استلمتها من وحفظتها فين بعد ما انا صورت في من جهاز الديتكشن جيل دوكيومنتيشن. باجي هنا على image بعمل adjust brightness and contrast. تمام، عندك إمكانية إنك تعمل أوتو، هو هيظبط لك كده في البندات. ممكن تكون highly exposure فهتبقى البندات غامقة قوي أو الباك جراوند، أو إن أنت بس ممكن تعمل منين من أنت اللي تعملها مانيوال بإيدك كده، تزود شوية بشوية بشوية كده. تمام، لحد ما تظهر البندات عندك كلها. تمام، انا عندي هنا 5 عينات. ادي الكنترول عندي تريتد، دول 5 سامبلز تريتد. تمام، المفروض ان انا اشوف الفولد اوف تشينج منهم، بس انا مش هقدر اعمل الفولد اوف تشينج. هو واضح ان انا عندي هنا العينات اعلى من الكنترول، بس انت ممكن تكون عامل لودنج كنترول اعلى هنا من البروتينات، فعشان كده هي زايده. عشان نقدر نعمل حاجه زي كده لازم اروح اقيس برضو في البندات الخاصه بمين باللودنج كنترول، اذا كان مثلا اكتين او تيبيولين او الجاب دي اتش. كنا احنا شرحنا سابقا في البلاي ليست بتاعت الويسترن بلوت ازاي تختار اللودنج كنترول الخاص بيك. تمام، طيب بعد ما انا زودت خلاص البرايتنس والكونتراست ووضحت البندات معايا، هبدأ اعمل ايه بقى؟ اقيس الباند انتنستي. هقيس الباند انتنستي ازاي؟ باجي عند كل باند، باجي بعمل بختار اللي هو سكوير. تمام، او ريكتانجل. ماشي، وهضغط على كنترول 1. كنترول 1 بيبدأ يترقم لي كده ان دي البند الاولانيه رقم 1، وهتلاقي رقم 1 في النص هنا. اضغط عليه وشيله كده وروح على مين؟ على البند اللي بعدها. تمام، هيعمل كنترول، بس هنا المرة دي بقى هتضغط على ايه؟ كنترول 2 عشان يبدأ يضغط ايه؟ يرقم لك ان دي البند رقم 2. هاجي بعد كده برضو هعمل كل الكلام ده على كل البندات، بس المرة دي بقى مش هروح اعمل كنترول 3، لا هو كنترول 2. كنترول 2 اللي هو كاونت داون. بعد كده هنا كنترول 2 برضو، يبقى دي البند رقم 4. هنا كنترول 2 عشان البند رقم 5. بعد كده كنترول 2 برضو، يبقى انا كده معايا ال6 بندات. بعد ال6 بندات بقوم قايل له كنترول 3. تمام، كنترول 3 هيبدأ يظهر لك كده زي بلوت. ماشي، هيقول لك الهايت او الباند انتنست قد ايه. دي البند الاولانيه، دي الثانيه، ولما هننزل لتحت شويه كده هتلاقي مين؟ البندات الباقيه كلها. تمام، باجي هنا بعمل ايه؟ بمسك، هتلاقي هنا في الايمج جي بدل ما بقت اكتف اللي هو الريكتانجل، بقى اكتف مين؟ بقى اكتف المسطره اللي هو ستريت لاين. الستريت لاين ده هضغط هنا من اقصى اليمين مثلا لاقصى الشمال، خلاص، عشان اخد القاعده البيز بتاعه الايه؟ البيك، واقفلها انا كمان لكل الايه؟ لكل البيكس. لازم اقفلها، لان لو ما قفلتهاش لما اجي اقيس هيقوم قايس لي كل الاريا دي كلها، المناطق اللي تحت دي كلها. فانا بحدد له اكزاكتلي الايه؟ البيز بتاعه البيك. بنزل بالسهم كده ماشي علشان يوضح لي بقيه ال البيكس. خلاص، لباقي البندات نفس الحكايه لكله. فأنا كده معايا 1 2 3 4، ناقص لي 2 بيكس. هاجي هنا رقم 5. ماشي، وهنزل كمان مرة دي اللي هي مين؟ بالسهم كده للايه؟ البيك ال6. تمام، بعد كده
عشان اوسع شويه واكبرها بتضغط برضو بالسهم اللي هو بتاع الكيبورد اللي هو اللي فوق او اللي تحت. ماشي. باجي بعد كده بعد ما عملت الستريت لاين بروح عند شايفين هنا في الصف في الايمج دي اللي هي شايفين هنا مكتوب عليها ايه اللي هي الوند تول، اللي هي الوند تول. بضغط عليها واروح اضغط هنا على كل مين، على كل ايه بيك. اضغط هنا. ماشي. هيطلع لي هنا جدول. الجدول ده بيقول لي ان اول باند كانت 260، تاني باند 1902، جه هنا تالت باند 2229، رابع باند طبعا عشان انا ما حددتش كويس شفتوا اصل فين، اصل كل الاريا كلها. تمام. دي هرجع اقيسها تاني. باجي الباند رقم 5، الباند رقم 6. تمام. طب هعمل ايه في اللي اتعملت غلط؟ في اللي اتعملت غلط دي انا بس هكبر شويه البلوت عشان اقدر اشوفها. تمام. عشان اروح تاني امسك الستريت لاين. ماشي. وهبدأ اعمل ايه كلوز واحدد له اكزاكتلي الايه البيز بتاعه ال البيك، وارجع تاني بس ايه اقيسها تاني. لما اخد بقى القراءات دي واروح للاكسل شيت ابقى ابدل رقم 7 دي. ماشي. ابدلها برقم مين؟ برقم 4. هعمل كنترول A كنترول C وانسخ، واروح دلوقتي على مين؟ على السوفت وير اللي بعد كده اللي هو مين؟ اللي هو الاكسل شيت. هعمل كنترول V. تمام. واحدد هنا ان ده مين؟ ده التارجت بروتين بتاعي. تمام. المفروض ده بتاخده بقراءات من 2 images. تمام. عشان يبقى معاك احصاء بعد كده. تمام. طيب انا دلوقتي قلنا ان رقم 4 كانت غلط، فانا هاخد كنترول 7 دي احطها مكان مين؟ كنترول اللي هي الاربعة، وامسح الايه الرو بتاع العينة رقم 7 لان انا ما عنديش العينة رقم 7. المفروض ان انا اروح اعمل ايه دلوقتي؟ اروح اجيب مين؟ القراءات بتاعه اللودنج كنترول. نفس الحكايه زي ما عملنا. هروح على اللودنج كنترول. قبل ما هعمل منه اي حاجه لازم اظبط مين؟ اعمل الايه البرايتنس ومين والكونتراست للايه للبندات. تمام. باجي هنا برضو بنفس الحكايه اعمل الريكتانجل اختاره واخليه اكتف في الايمج دي. بعد كده اختار البند الأولانية وأعمل كنترول 1 كنترول 2 كنترول 2 كنترول 2 كنترول 2 كنترول كنترول. انتوا لو ملاحظين دلوقتي ان انا خدت الريكتانجل كده وايه وحركته لفوق شوية او مثلا هنزله لتحت شوية. تمام. شوف السوفت وير هيعمل ايه. كنترول 2 هيرجعك لنفس المكان، لان ما ينفعش. ده بيقول لك ان انت لازم تكونوا كلكم بنفس اللاين. ما ينفعش اروح اختار بند كانت هنا وباقي البندات هنا. تمام. بعد كده هقوم قايل له ايه كنترول 3 هيقوم ظاهر لي مين؟ البيك هايت بتاع البندات. باجي عند اللاين ستريت لاين واكد برضك واحدد مين الايه البيز بتاعه البيك ليهم كلهم للستة. تمام. رقم 3 رقم 4 رقم 5 رقم 6. دي بص هتلاقيها قليلة خالص رقم 6 دي. تمام. ما يهمنيش بقى أنا طلع الشغل. أهم حاجة لو أنا لقيتها فعلا قليلة في اللودنج كنترول وفي نفس الوقت التارجت بتاعي كان اختفى، يبقى أنا في الحالة دي لازم أعيد الشغل تاني. تمام. هنيجي هنا هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ هاجي اعمل الواند واقوم ضغط على اول واحده. هيظهر لي هنا لو جيت ابص على الجدول اول واحده 3200، رقم 2 رقم 3 رقم 4
رقم 5، رقم 6. تمام. هاخد كل القراءات كنترول A كنترول C واروح على مين؟ على الاكسل شيت. باخد فقط قراءات اللودنج كنترول اعملها اكس واحطها جنب مين؟ جنب العينات اللي هي بتاعت التارجت. ده هنا مين؟ اللودنج كنترول. تمام. قبل بقى ايه ما اكمل هنا لازم اروح اكمل حاجة معينة في الصور. انا المفروض ان الصورة هنا لما بتيجي تعمل بابليكيشن بترفع الصورة دي كاملة كده، ترفعها كاملة لمين؟ للمجلة. طيب انا بقى لما باجي احفظها، انا لو انا حفظتها سيف على طول از كده، كل البرايتنس والكونتراست اللي انا عملتها بتختلف. فانا بس قبل ما انسى بروح على ايمج على كل صورة واغير التايب من 16 بت ل RGB color عشان تحتفظ باللون والبرايتنس اللي انا حددته. نفس الحكاية هعملها لمين؟ للتارجت بتاعي. التايب واحولها من 16 بت لمين؟ لل RGB color. تمام. نروح نكمل على مين؟ على الاكسل شيت. المفروض ان انت هتعمل ايه دلوقتي؟ هتعمل ايه في الخطوه دي عشان تعمل بقى الفولد اوف تشينج؟ هتعمل التارجت على اللودنج كنترول. تمام. باجي هنا اهو بعمل علامه اليساوي، باجي على التارجت اقسمه على مين؟ على اللودنج كنترول. باجي هنا على السمول سكوير صغنطوط ده اهو، هتيجي تلاقي الماوس اتغيرت وبقت ايه؟ واخده علامه الكروس، واسحبها وانزل لتحت. هيعمل نفس الحكايه لكل العينات. تمام. طيب انا دلوقتي عايز بعد ما انا عملت كام تارجت بالنسبه لللودنج كنترول الموجود، المفروض اعمل بقى ايه؟ الفولد اوف تشينج. الفولد اوف تشينج. الفولد اوف تشينج عباره عن هتيجي تعمل علامه اليساوي. اولا انت هتقارن بمين؟ الكنترول. تمام. هتقسمه على نفسه. ماشي. وتضغط F4 عشان يثبتها ان كل العينات عندي هتتقسم على الكنترول، بحيث ان احنا نشوف الفولد اوف تشينج. تمام. طيب هاجي بقى هنا وهعمل ايه بعدها؟ هاجي اعمل هنا اللي هو بقى نفس الحكايه بقى، انا عايزه اقسمهم كلهم خلاص واشوف اذا كان في فولد اوف تشينج ولا لا. هتيجي تبص هيقول لك إن العينة رقم 2 كانت 5 مرات أعلى من الكنترول، رقم 3 5.1، رقم 4 11.5، 12.8، هي حوالي 50 مرة، حوالي 50 مرة أعلى من الكنترول.